من جوانب الزحمة هقول لكم قصيدة بالأجنبي. قصيدة اسمها الخواجة نمبو العجوز مات في أسبانيا. الأجنبي طبعا بتاعها إن بدل ما أقول العجوز هقول العجوز. زي ناس مصر يعني. الخواجة لمبو العجوز مات في أسبانيا. الضباب كان بات ليلتها على الإزاز. كانت القرية اللي مات فيها الخواجة لمبو نايمة على الجليد. في الصباح اتحركت جوه المطابخ الصحون والخدمات وابتدت دق في محلات الحديد والمكاكية في حظاير الدواجن. لبست الأطفال في إيد الأمهات من غير عناد. النهاردة العيد يا كسفر. لما سمعت نبرة الديك من بعيد ضحكت البنت اللي واقفة تشد في حبال الجرس جوه الكنيسة. طالع القسيس سعيد وبإيده بينفض عبيته من الجليد. كل أسبانيا بتصحى عيد وعادي، والجديد الخواجة لمبو مات. كانت القرية اللي دايس عليها أسبانيا ظلام من غير عيون، فلاحين فقراء بلا غيث أو كانون، أسبانيين بس في شهادة الميلاد يندقوا الأحزان مع كاس النبيت. إنما كان فيه كمان ناس أغنياء ليهم بيوت ليها سقوف طيلة السمك ممتلية باللي أسبانيا فراغ منه. ولمبو كان شاعر مغني يمشي والجيتار عشيقته، يلمسه يملى ليل أسبانيا بخصوص الأماني والأغاني البرتقاني. عم لمبو قضى عمره في الحارات والخمرات، كان يغني للعيال المقروضين، كان يغني للأرامل والغلابة والسكارة، السكارة اللي يعودوا من جحيم الحر في المنجم، السكارة اللي المحاجر حولتهم زيها أزمة وحجارة. الجيتار يعشق زحام الأسطوات، والأغاني بتتولد في الغلبانين والغلبانات. عم لمبو قضى عمره في الحارات والخمرات، كان يحب الشمس والناس والغيطان والجيتار وقطته، أول الناس اللي تحفظ غنيته. كان يغني بألف صوت، يا قمر يا رغيف بعيد، النهاردة الحد عيد، الفقير ليه مش سعيد والغناي ليه مبسوطين، يا قمر يا ابو عمر لسه العباد على الحانه كبسه، عاوزه تنسى عاوزه تنسى، والغناي لو يسكر ويبقى لاجل يفكر ويسرقوا من المسروقين. وجيتاره كان عجوز زيه تمام، انما له في الكلام. لمبو قلب أسبانيا برونز، قلب أسبانيا صفيح، قلب أسبانيا عطن، برد أسبانيا مراكب اترمت فيها القلوع واقفة في شطوط الزمن. كل أطفال البلد كانت تحبه، كلهم كانوا في يوم كورة للمبو. فوق جبينه قريته كانت بترمي ظل أسبانيا الغميق، وشه كان وش البلد، تبتسم يضحك لها، تزعل القرية أساه يصبغ خضار ورق الشجر. كان لقطة يعزها، وما كان البرد مرة يغزها لم بيضحك لما يرفعها في ايديه ويهزها. ايه يا قطة يعني عيطنا؟ اهو انزلي اجري حلاوتك، يلا بينا على العمل. الخواجة لمبو ماشي دخل الخمارة، حيوه السكارة طارة بالضحكة وبالبزفة طارة،
غنى لمبو برد أسبانيا مزنهر مناخيره يا غلابة سيروا في الأرض العريضة ولسعوا النسمة بطواحين الهوى فيه في قلب الظلم حتة نجمة بيضة العمل مش حاجة ضايعة في الهوى برد أسبانيا استوى لمبو كان نشوان وكل ما فيه مغني وجيتاره بين إيديه والعباد منطورة زي الفحم الأسمر حواليه الشويش دخل عليه إيه يا أسبانيا يا بطن ما فيش عيش هس بس الظلام اللي في أسبانيا ظهر برم شنابات الشويش الشويش سرح في لمبو لمبو خد غنوته إياها في عبه بس مرضيش يجي جنبه والفانوس اللي في سقف الحانة متعلق رعش الشويش سرق بقلبه قلبه شاير كل دفهات الحكومة لمبو ممنوع من أغاني الفقرة غني غير ده الحكومة مش حمارة لمبو بص على السكارة البرودة اللي في ايديهم جمدت كاس النبيل لمبو دمع الحياة عاوزة الجسارة والخلايق عايزة أبطلها يكون فيها جدارة عايزة أبطلها في عز البرد مشحونة حرارة الجيتارة واخدة على اللحن النظيف الجيتارة برضو بتنام على الرصيف برضو بتموت زي علشان الرغيف بس ليه الأسبانيا في الزنزانة له شكله المخيف والبلاط والسقعة والعود النحيف لا مغنيش للفقير والسجن لا أغني لا مغنيش بس أنا راجل شريف إيه يا أسبانيا يا سجن في كاس نبيل آه وآه لمبو من يومها وقولت آه وغناه قريته لمتها آه آه وآه والناس ترد الآه آه الكفاح الحي أصبح آه وآه على الكفاح لو يتقلب على شكل آه والنهاردة لمبو مات قتلوا ليل أسبانيا في الليل على الرصيف قلبه كان لابس خفيف قتلته الآه قتلته في الحانة شنبات الشويش قتلته الناس اللي غرقانة بهمومها في النبيت قتلته الدفهات في دواليب الحكومة قتلوا الطفل اللي مش لاقي الفطار طلعت الناس النهاردة للكنيسة ولقوه جنب الجدار قطته جنب الجفار قاعدة مش شايفة النهار في انتظار الليل وأسبانيا وشنبات الشويش لمبو مات لمبو يا عيني وتبكي الطفلتين يمسحوا دموعهم بإيد الأمهات بالمناديل الجديدة آخرة الرحلة تموت يا لمبو على طرف الرصيف وانت لو جالك فقير كنت تشوي قلبك الطيب تحطوله في رغيف قطته توطي عشان دمعتها ما تعملش على الأسفل صوت لمبو مات توصل الناس من الشوارع يا سلام ده سايبه هو راجع يدمعه يرسموا فوق الصدور علامات صليب والجرس يتلوى في حبال الكنيسة كان حزين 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 قتلوا الحزن يفرشوا فوق الجرايد يركعوا الأطفال يرصوا حوالين جسم الورود والدموع غيمة على عيون الوجود يا حبيبي يا عم لمبو روح يا ماما الكنيسة وسيبيني قاعدة جنبه يا حبيبي يا عم لمبو أمها تبكي وتاخدها من إيديها مات شهيد مات شهيد الليل في أسبانيا السجينة مات وكان عاوز يعيش غيرش بس الظلم برمله شنبات الشويش الوداع يا عم لمبو الوداع يا عم لمبو الوداع يا قطته المرمية الوداع يا قطته المرمية جنبه الوداع عربية الأغراب شالوه زي الهوى الوداع دق الجرس فوق الكنيسة غنت ناس غنوته الضباب عمال يضيع لاجل يدي فرصة للشمس اللي حتزور الربيع صبرنا على الشعر باين النفس اتقطع Thank you.
ومن الناس الفلاحين اللي قلت لكم عليهم ولاد عمنا. اللي بيسيبوا القرية ويمشوا كان حراج القط. والاسم غريب شوية، حراجي ده اسم غريب، لكن عندنا يعني قبل السد العالي كانت الأراضي الزراعية في مصر بتروى بطريقة ري الحياض قبل الري الدائم. يعني النيل بيفيض كل سنة، بطل يفيض على فكرة خالص. زمن فجري والمية تغمر الأرض وبعدين تستقر في الأرض مدة طويلة جدا فترتب الضم، وبعدين النيل يلم ميته الرايجة ويسيب هذا الضم اللي كان بيخصب الأرض. الأرض الضمية دي اسمها الحرجة، يعني احنا نقول عليها في الصعيد الحرجة. فالناس كانت تسمي ابنها حراج، يعني نسبة لهذه الأرض الخصبة المعطاءة القوية. وطبعا تبص في اللي زي حراجي لا تلاقيه لا خصبة. فحراجي كنت صاحبي، يعني صاحبي لحد دلوقتي، كان معانا في القرية وين هو أطول، كان طويل يعني، أطول واحد فينا كان يدوب يجي بحد ركبته من تحت. وكنا نلعب يعني في القرية ولعب الصعيد عنيف، وكنا نلعب لعبة اسمها ضربونا يا بونا، فيها حبل مفتول وكده وحاجات، ونيجي ورا بعض ونضرب. فكان حراجي يعني زي العون بالنسبة لنا يعني، وضربه كان شرس. المهم كبر حراجي وآن الأوان إنه يغادر أبنوس. فتلم عليه راجل مقاول أنفار وقال لي: هادي يا حراجي، أنا شايفك مليح يعني ومالك مخيب نفسك في البلد الفجرية دي، أنت تقدر تطلع من هنا وتبقى كويس ومليح وكده، وفي أسوان بيبنوا حاجة اسمها السد العالي، تعال يعني أوديك تبقى كويس يعني. فحراجي سافر وراح اشتغل في السد العالي، ومن السد العالي ابتدى يبعت جوابات لمرته في القرية. والقرية طبعا اسمها جبلية الفار. فبيقول لها في الجواب الأولاني: الجوهر المصونة والدرة المكنونة، زوجتنا فاطمة أحمد عبد الغفار، يوصل ويسلم بيها في منزلنا الكاين في جبلية الفاطمة. أما بعد، لذا كنت هوت كسوفي على التأخير، اسكتوا عشان أنا بقول بلغة صعبة، وإذا ما خدتوش بالكم مش هتعرفوا حراج. قال لها: لذا كنت هودت كسوفي على التأخير، والله ما كنت هحط بيدي حظ. سامحيني يا فاطمة طولة الغيبة عليكم، وانا خجلان خجلان، واقول لك يا زوجتنا انا خجلان منكم من هنا للصبح. شهرين دلوقتي من يوم ما عينيك يا فاطمه بلت شباك القصر، لسوعت بدمعك ظهر يدي، لحظتها قلت لك قبل ما اوصل هتلاقي جوابي جاي، نهنهتي وقلت لي بعتاب النبي عرفاك كذاب. لحظتها قلت لي قبل ما اوصل هتلاقي جوابي جاي،
نحن يحكي وقلتيني بعتاب النبي عفاك كذاب نساي وحتنسى أول ما حتنزل فطوات. ما عرفت ساعتها يا مرتي أضحك ولا أبكي، ما عرفت إذا كنت بعوز القطر يوقف ولا يولي. حسيت بعنيك يا فاطمة بتقولي تسكت وتقولي، حسيت واليد بتخطفها يد الجدعان، بالقلب بجوف معاك إن كان دفيان بردان. والبت عزيزة والواد عيد جناديل في الجوف، زي ما بتضوي بتجيب، والقطر اتحرك وجنيبي بيتنقل من يد الايد. اتدلدلت بوسط من الشباك، خدي بالك من الولد راعي عزيزة وعيد. والقطر صرخ ورمح لكأنه داس على بطة نار، ولقبت الحس قريب قد ما كنت بعيد. قلبي معاك يا حراجي هناك في صوان، ورميت نفسي وسط الجدعان وبكيت. وبلدنا اللي كنا بنمشيها في نص نهار كان القبر في لحظة فاتحة بمشوار. سامحيني يا فاطمة على التأخير، ولو الورقة بت الخالق كفي. فين دول؟ يا محمد ما هو يقول انا تقول انت. ايه معجرك شعر تاني ولا لقيت الحس قريب قد ما كنت بعيد. قلبي معاك يا حراجي هناك في صوان، ورميت نفسي وسط الجدعان وبكيت. وبلدنا اللي كنا بنمشيها في نص نهار كان القطر في لحظة فاتها بمشوار. سامحيني يا فاطمة على التأخير، ولو الورقة يا بنت الخالف كفي. لا أعبيلك بحر النيل والله بكفي كلام. وختاما ليس ختام ببعتلك ليكي والناس الجبلاية والبت عزيزة والواد عيد ألف سلام. زوجك نصط حراج ملحوظة، اكتبي على المظروف أسوار زوج الغالي نصط حراج القط العامل في السد العالي. طبعا فاطمة ردت له الجواب وقالت له أسوان زوج الغالي نصف حراج القط العامل في السد العالي. زوج حراجي فوصلنا خطابك، شمينا فيه ريحة الأحباب. ربنا ما يوري حد غياب،
طب مش اول مرة البطاوي يخط عتبة الضغط؟ عمرنا يا حراجي ما جالنا جواب. النبي ساعة مرزوق البطاوي ما ندح كده زي ما اكون دقت في حشايا النار، زي ما اكون العمر بيسدق بعد ما كان كذاب. اتأخرت مسافة كبيرة كبيرة علي. عارف فاطمة يا حراجي لا ليها عايل ولا خي، ليه تتأخر كده يا حراجي؟ طب والنبي وكأن وراك تجديد، أول جنديل يتهز في جوف الدار أو النزع الضوء. الدار من غيرك يا أبو عزيزة هو، وعزيزة وعيد من غيرك يا حراجي زي اليتامى في العيد. الواد على صغره حاسس بالغربة وبالبعد، ولا عاد حتى بيطلع يلعب في الجماري مع الولد، اطلع واخش اطلع واخش الجه غيمان زي اللي محروق له دكان. يقول لي فين يما اسوان؟ بابا سابنا ليه يما؟ ما يمكن زعلان شهرين يا بخيل، 60 شمس و60 ليل. النبي يا حراجي ما تقول قلبك لقطع بسناني الحته القاسيه فيك. كل الجبلاية تسلم فردا فرد، من الحبيب بحامد لعيلة بيت علي سعد. وان شاء الله يا حراجي ما يوريني فيك يوم، وان شاء الله تكون اتعلمت ترد جواب. وما دمت احنا رسينا على العنوان، والله ما حنبطل بعثة. مفهوم اسوان زوجي الغالي للصحراء القط العادي. بس عاوز اوريكم حراجي بعد ما ارتبط بمشروع عظيم زي السد العالي وبكل ما فيه يعني من آلات حديثة ومن علم، يعني اتغير طبعا. يعني ما عادش يكتب الجوهرة المطحونة والذرة المكنونة دول شوية دول يعني. بيقول لها في الجواب السابع كده تقريبا يعني: زوجتي أم ولادي وتوبي ولحم رقبتي فاطمة أحمد عبد الغفار، زوجتي وأختي ستري وغطايا والكتف اللي تمل شايلني وشيلتي فاطمة يا لندة ليلي ومصطفتي وباب بيتي وعيلتي فاطمة يا ست الناس، والله ما ضيعنا يا فاطمة غير الفهم. وآثار يطيل في الأمر الواحد فينا يا فاطمة ماشي المشوار بالمنظار، نفرح بال20 قرش ويوم السوق نتباهى برطل اللحم نفوت بيه قدام الناس. شايفة يا فاطمة؟ يقطع ده اليوم الصيني اللي اتعلمنا فيه. كان يبقى صح الفاس لو لينا أرض، أهو بس بدي يبقى الفاس فاس، لكن مخيبها شغلة يا فاطمة إن كانت في أراضي الناس. حتقولي علي اتغريت ولا اتغيرت؟ أبدا وحياة النعمة يا فاطمة. وحأحكي لك، إحنا طبعا قعدنا كتير ساكتين قبل ما ياخدونا الشغل، ووصلنا هناك كان يوم أربع. طبعا اسوان دي جبل، هي صح يا فاطمة فيها سرايات ودروب اسفلت، لكن ده في الشقة الثانية. اسوان بتاعتنا يا فاطمة جبل، اتسلمنا الواحد ريس سخنان وبكرش اسمه الحج بخيت. شوف احنا بدرنا كيف، لكن برضو ما رحناش في الاول، وقعدنا نعبي بالفاس والزنبيل حجارة صغيرة الواحد قد المليم ونحولها في ترمبيل، معرفش بيروح فين، بس ترمبيل عالي يمكن عالي قد القفص. طب عارفه يقدر واحد من دول على ظهره يشيل 100 نخلة. وفي يوم نجاني الحج بخيت انا وثلاثة معايا عشان نزرع دلاميت. اهدي الشغلة اللي تخوف واللي تموت صح. أصعب ما يكون في أسوان هي حكاية الدلاميت. طوابع طولانة كده ننكتها في الجبال ونجيد السلك يا فاطمة ورمح بيفرقع. نجري
وفي يوم نجاني الحاج بخيت انا وثلاثة معايا عشان نزرع دلاميت. اهدي الشغلة اللي تخوف واللي تموت صح. اصعب ما يكون في اسوان هي حكاية الدلاميت دي. صوابع طولانة كده ننكتها في الجبال ونجيب السلك يا فاطمة ورفع بفرجع نجري ونتكف. صدق لما يقولوا قدامك شفنا خلق بتتوفى. وقت اقول ليه يا حراجي بيشيلوا ويعافروا في الجبل الاخراني؟ يكونوش ناويين على الزرع يا جدعان. وطب دي حتة الزرع يعني ضايقة الدنيا معاهم مش لاقيين غير الارض الطوب. هي الناس دي يا ولاد بتفكر بالمجلوب. وبجينا اخر الليل نفرش على حتة في الشغل وابعد اتكلم واتحدث انا والملوي وعلب عباس. هو صح الدلاميت اسهل من شيل تلفاز، لكن بيقلعوا في الجبل العالي ده ليه؟ ما لقينا جواب. اصل اللي معانا يا فاطمه مش من اهل اسوان علشان يقولون، ما هو جايين زينا من 100 جبلايه فار. ما هو كانوا هناك زينا بيشتغلوا انفار. يخرب بيت اللي ضيع عمرنا اهو وطلعنا وشيب راسنا في حكايه الانفار. اتعلمنا من الصغر يا فاطمه ان مفيش في الدنيا الا شغلانة الانفار. طب عمرك سمعانا بالدلاميت؟ سبعين لما يطرشوا بتحت البيت عايجيبوا عليه فواطيس. وانا حتى كنت حجرب كيف من الدلاميت لولا ما اختارني يا فاطمة الحج بخيت. ان كان على اسمه كل الناس بتقول دلاميت دلاميت، اصل هو اسمه حلو دلاميت. لكن في واحد جرب وشه فيه شافه ده، حتى في شغاله في الدلاميت ويانا بيحطوا الصبعين ويفروا من غير ما يحدقوا فيه ولا يعرفوا ده اللي في العلبه وبيفرجع لما يحطوه كنتوا ايه. لكن جوزك صدق ما لقيت. وهويه الشغله يا فاطمه تفكرني بايام العوم. مش فاكره اتعلمت العوم قبل بقيت الولد؟ بيجي ده يقول لي يا حراجي وده يقول لي يا حراجي. اهو من تحت الشغلة ده هي اتعلمت الاخير في الجوابات. كنت انام واصحى افكر واحلم في الدلاميت. لا عيال ولا مرة ولا بيت. وعلى عباس مرضيش، قال لي سيبني في الكحف. اللي عارف احسن من اللي ما تعرفوش. قال لي سيبني في الفحص شغلانة عارفها وعارفاني وارتحت. مالي تجيني خطة وام وراك. خليني قاعد عايش لما تقضي يومين. قلت له يعني انا اللي ماليش ناس يا علي؟ قال لي لا، بس انت معافر والدلاميت اعمى وكاف. وحقول لك ايه ولا ايه؟ جرن حديث ما يفض يا فاطمه. وانا لولا عارف الجدع وعارفاني عاجل ابعت له؟ لا، انا عارف القصه تخد. سلم على عيد وقولي له الرب يقرب في المواعيد. بنهار له جياكم هو الفرحه يا فاطمه وهو العيد. زوجي جابوا لنا شاي لا يبرد. ومن ديوان الفصول لا كفاية. من ديوان الفصول هقول لكم 63 هدين قصيرين كده. بيقول لها بودعك قبل الوداع بسنين، يا مليحة البول والفعال، يا طهرة الشفتين، بمسك في ديل جلبيتك وابكي، رجلي رجل في جنتك ورجل في شبكي، بمسك في ديل جلبيتك وانوح، بحب لكن لا فؤاد ولا روح، لما اليتيم بيعانق المجروح، يقع القمر نصين، يا وادعك يا طهرة الشفتين، عطر الصباح قبل الصباح جاني، ولما جاني الصبح قطر الصباح كان صوته عداني،
كان صوته أبعد صورة حودان. قعدت أشرب على الرصيف ونعي تدوس ربول الناس على دمعي وطعم شفتينك مرار اليتم. ومن بعيد كانت بيوت الناس متكومة تحت النخيل والصبر، وانا على الرصيف الصخر وحداني اداري بيدي عورتي وانعي وتدوس رجول الناس على دمعي وما لمهوش بيدي. جوه الطعام طعامين، جوه الشراب شرابين، دلوقتي بوستك بوسه ولا اتنين، دلوقتي انتي واحدة ولا اتنين. كل الحاجات دلوقتي لها طعمين، وفي كل شيء شيء، كل شيء اتنين. قصيدة اسمها الخمسين، مش لازم تسجفوا فيهم دول يعني. في الفجر قال الأذان كما كل يوم بيقول، قال لك بلاد الكافرين مساع غير كافرين مهما الزمن يكسر وحول. أنا قلت يا ليل بقالي كام سنة لم نمس، سمعت ياما الأذان لم قمت وتوديت، قلت إن لزمت البيت أنفذ بتوب من النجس والعار. قال لي يا زارع العار في كفينك وتحت باب دار، نوم البيوت يشبه غنى الكفار، ما في أذان إلا أذان واحد، وما في ليل إلا وآخر أذان، وانت سهرت وشفت. قلت الجروح ساعة تدوق الريح في الروح تنوح وتصيح، بخاف مور الجرح للمخاليق. قال لي يا ابن الشيطان كأن أبوك عمره ما كان فلاح، كان من صحاب المعصية وكان زال، وكأن أمك ولدتك ورا ضرفة الدكان. أنا قلت يا حرتي كأن طيرة نشها المقلاع، تقع في إيد شاري وإيد بياع، همي على الجسم بان، بنت ساقية حنان، وكنت باب للكل وقلب من غير ببان. إيه اللي شيبني كده قبل الأوان، ولا ملك حتى ضحكتي يا ليل في المغنى ليلنا وجيلنا، خمسين شديدة وإحنا ميلنا، إيه كان وقف على حيله لما إحنا نقف على حيله. قصيدة الثالثة اسمها الناي. نايك يا خال ليه نزهته كذابة؟ ليه مغنته تعابين بتتلوى في ضبابة بضوافر وبنيابة؟ نايك يا خال ليه همسته بنميمة؟ ده نده عاشق ولا عوي ذيابة؟ والسيف ده كيف سالم لكن خوفني، والسيف ده كيف سالم لكن مسنون، ونعجتينك كيف عجاف وبيبدو، وكيف إذا كلمتهم بيردوا، كيف يا ضروع الموت تحني وتبقي حلابة. البرتقال ميل فروع وطاطة، طاطة لا بيصلي ولا بيدعي، ونطر على سمعي نحيب الغابة، غنوة فرح بشفتين ندابة، والصوت مع المغرب حتت من رعي مسلوخة من لحمة ندى العصرية. نقيته من فين القصب، نقيته وقطعته وبريته ومليته من نفسك، ووزيته يملى المغارب والشفق والسهرة بشكوته الكذابة وضحكته الكذابة. نايك قصب يا خال أبوه الجر لكن أمه لا. ومن ديوان وجوه على الشط
تسمحوا لك العجاكيتة الأول؟ بعد عام 67، بعد نكسة 67، أقمت في ريف مدينة السويس في حرب الاستنزاف. تعال تعال عزيز تعال. مع الفلاحين اللي ساكنين هذه المنطقة، وأنا أظن أني شفت صورة لوجه مصر نادر يكون حد شافها. وفي الوقت اللي كان العالم العربي يائس جدا، كنت أنا شديد التفاؤل لأني شفت هؤلاء الناس تحت الموت وتحت قصف الطيران والمدافع الإسرائيلية، وشفت هؤلاء الفلاحين والفلاح المصري يعني متهم بحبه الشديد للملكية. إنما أنا شفت ناس يعني تمسكوا يعني بالوطن إلى هذا الحد، وخاضوا تجربة الموت وغيرتهم الحرب. والناس دول برضو أصلا صعايدة مهجرين، وحرسم لكم بعض وشوش لهم. الوش الأول وش فتحية بزعزوع، إيمانه بزعزوع مع اسم حلو. الليل غيث مزروع ظلمة وعسكر ونخيل، نايمة صحية حارسة الدار والجرار، الفرسة بترفص في الحوش، عيد وعلي طلعوا كبريت ومجوش، الأرض المعزوجة قاعدة من غير زرع، والهوى واقف زي المية من 6 أيام ما تهزش فرع. كانت فتحية بتصحى على صوت صفافير السفن اللي بتعبر، دلوقتي بيصحيها ندى العسكر على بعض، وتحن دروعها البكر لما تشوف الملح بيطفح على وش الأرض. هاجروا الحبان والجيرة مع دوش مع بعض. الظهر الصواريخ الإسرائيلية جاية يمي بالعند، تترمي من عند العند، تترمي في المصفى في المصرف. الصواريخ الإسرائيلية بتعلمها تعرف تتصرف. دو دو السماء بتمطر شظ، الشظية ذبحت نخلة وبقرة. الصواريخ الكناسة القناصة ما خلت في الفدان شجرة. الصواريخ الإسرائيلية بتعلمها تعرف تكتب، تقدر تقرا. معلش ضروري حينزاحوا ويعودوا السكان حوالين بيتنا تاني، مين عارف يمكن بكرة. الضف ضربناهم هججناهم، ماتوا بالخمسة وبالعشرة. فتحية بزعزوع الفلاحة السمرة، وشها شعشع زي القمرة، بتضوي زي ماسورتين هاوزر طالع منهم دخانة. بشوف العسكر من تاني، بس المرة دي 10 على 10. العصر قالت لي فتحية: عبد الرحمن، عيد بيقول لازم نمشي مع الأمان، وأنا ابن العم ماليش رجوع، قل له قعدني حتى أموت من الجوع. بيقول لي: كبرت يا فتحية يا أختي، لازمك راجل وحصان. قل له: يا عبد الرحمن، أنا متجوزة، أنا مبسوطة كده، مهر في ظهر الياسمينة دي والتوتة دي، أنا مش حلوة اللي محلين الشارع ده والنورج ده، ما تفنش عمري عشان أتباع.
لازم استنى طرح المشمش وطلوع النعناع هياخدني لفين؟ قول لي يا عبد الرحمن مناخيري خلاص ما عادتش قادر تشم الا المشمش وطلوع البرقوق والدخان وانتهي. الوش الثاني وش عمكم ابراهيم ابو العيون، وده راجل لو ما ضحكش اليوم كله يموت، ويقول لك 50 سنة كانت رملة الخضرة اللي انت شايفها، 50 سنة وقعدنا عملنا دروة خشب انا وام علي، كنا نشتغل اليوم كله ونفر نلاقي حتة ظل. احلى ما يعمل انسان في حياته يا ولدي يزرع ظل، احلى ما تحس لما الظل اللي زرعته تشوفه مرمي على وشوش الناس، من شجرة زرعها، من حيط مبني. 4 حروبات عدوا عليا في الحتة دي يا ابني، ألمان، إنجليزيين، أحباش، إشي قنبل وإشي طيير، ولا الديك اتفرفت في الديناميت ففي. جدي إبراهيم يومها لما لقيني بكيت قال لي هو بيضحك، أوه بكرة يا جمالات الأرض حتطرح 1,000,000 ديك وحيغنى خالك عبد الرحمن بدانا فرشته على الفدان. ايه قاعد تتلفت حواليك ليه؟ خايف من الدانة؟ خوار اما خالي عبد الرحمن خوار، وانا اقول له قال اقعد لك جمعة معاه. الديوان الاخير اسمه المشروع والممنوع، وهو ديوان فضل ممنوع لحد ما بقى مشروع. ودول فيهم شوية القصايد اللي من فترة سنة 76 لغاية 81، طبعا وكلكم عارفين ايه اللي حصل فيهم السنين. أوي قصيدة اسمها الأحزان العادية، وفجأة هبطت على الميدان من كل جهات المدن الخرطة ألوف شبان زحتين يسألوا عن موت الفجر. استنوا الفجر ورا الفجر ان القتل يكف، ان القبضة تخف، ولذلك خرجوا يطلبوا بالقبض على القبضة وتقديم الكف. الدم الدم قلب الميدان وعدل وكأنه دن نحاس مصفوف. أنا عندي فكرة عن المدن اللي يكرهها النور والقبر اللي بات مش مسرور، عندي فكرة عن العار وميلاد النار والسجن في قلبي مش على رسم السطور. قلت له لأ يا بيه أنا آكل بلدي بربيع وصباح، لسه في صوت الصهيل الينابيع، لسه في قلب هديل المصباح، لسه العالم حي رايح جاي يفرق بين الدكنة وبين الضب. بلدي مهما ضيع مش حيع، ضيع علم دافيع يساع خيول الجميع، يقدم المقدام ويفرسن الفارس ويترك الشجاعة للشجيع. ولا بعرف ابكي اصحابي غير في الليل، انا اللي واخد على القمر ومكلمه اطنان من الشهور، وعلى النظر من خلف قوة السور، واللي قتلني ما ظهر له دليل. وفي ليلة التشييع كان القمر غافل ما جاش، والنجم كان حافل، لا بطل الرقصة ولا الارتعاش،
لما بلغني الخبر اتزحم الباب وتخطفوني الأحباب، ده يغسل ده يكفن ده يعجن كف تراب، وأنا كنت موصي لا تحملني إلا كتوف إخوان أكلوا على إخوان وما بينهمش خيانة ولا خوان، وإلا نعشي ما حينفتش من الباب. ما أجمل نومة على كتوف أصحابك، تنظر صادقك من كذابك، تبحث عن صاحب أنبى الوش في الزمن الغش، والرؤية قصادي اتسعت بسيط وحاسس. نحلب ليالي حلمنا المنتظر، وامتلأت الأسواق بالمواكب تبيع صديد الوهم والمراكب، وفارشة بالوطن على الرصيف بالفكر والجياع وبالكواكب ومزلة الرغيف. شوية فات سقراط مسلسلين من القدم للباط، ومتهم باليأس والإحباط وبالعدم وبالزنا وباللواط وبكل كافة التهم، وهو عابر للجحيم على الصراط ينظر على الشعب التعيس ويبتسم إلى الجحيم للفلسفة. دنيا لا كانت يوم ولا حتكون في يوم كويسة، دنيا في هيئة خنفسة، دنيا فسة، ما أسعد الإنسان ما أسعد الحيوان. وعبر وصف من الزواني وراه مثل الضخيم بالبدرة والمعاجين، حاصرين غطاو الروس بطونهم عريانين، بيغنوا طوبى لضحكة المساجين، وعيال عرايا تفيد بها الطرقات من القرى ومن المقاطعات، أطفال في لون الجوع صوت النفس مسموع، أطفال شبه وضلوع. أما أنا فاتسعت الرؤية وبصيت للمسا وللحياة المتعسة وللنسايم المنعسة، وقلت ورا سقراط دنيا في هيئة خنفسة، ما أسعد الإنسان ما أسعد الحيوان. قبل مروري على بعض مكان كنت موصي يمه أفوت، هجمت من حارة مجموعة نسوان رجعوا بالصوت قالوا يا عبد الرحمن وقدرت تموت وتفوت اللحم العاري المتهان في المدن اللي معداش منها ريحة إنسان. أنا مت ومش منظر لي جواب، متحصن بكتوف الأصحاب ولذلك فت. لكن لما عبر نعشي بحر الموكب اتهيألي سمعت ما بين الصوت المتركب صوت فاطمة أخت الحزنان بيزاحم كل الأصوات والأحزان، واتذكرت صورتها في زواني سقراط، ومنحت النسوان حمامة نوح مدبوحة في هوش الكوم الحزنان. عز عليا اني مدتهاش بال مع انها صاحبة افضال، كانت تداويني من طعن الحكام والبرد، وكانت تنصحني بعدم السير في قعر الواد الوعر، ولو انها كانت مع ترسالي في عبور الوديان. عند التربة قعد المقرئ اوصاني واداني كتابي بيمان، قال لي لو جولك ملكان قول انا عبد الله مش عبد الرحمن، ودعالي في لحظة ما يقوم للعدل ميزان ينوبني شيء من العفو وبعض الغفران. وفي لحظة ما انا متزحلق في قماش الابيض من جوف القبر تقدم ضابط متعرض قبض على الجثة وطلب الاوراق، نزع الاكفان وعدل الوش ووقف وركلني وقال لي بلقم شديد حتى في الموت بتغش شلوه. ولقيت نفسي والعربية داخل القلعة، كانت الدنيا ضجيج والشمس نيران والعة. قوم يا إنسان، أنا قلت أنا عبد الله مش عبد الرحمن زي ما أوصاني الشيخ، قال لي عندي أوراق تثبت إنك مش مرتاح أمرك فاح. ولقيت نفسي محاصر تاني وتحت بجين،
قلت لنفسي وبعدين راح تفضل كده لمتى يا غلبان؟ بتداري ايه باقي تاني عشان تبقي عليه؟ وطنك متباع، سرك متباع، الدنيا حويطة وانت بتاع، ويهين المعنى الضابط ويدوس بالجزمة على الحلم، ربنا رازقه بجهل غنيه عن كل العلم. نازح ويهين المعنى الضابط ويدوس بالجزمة على الحلم، ربنا رازقه بجهل غنيه عن كل العلم. ماذا تعني بالكون يا يساعك يا يساعني؟ رد يا جربان يا ابن الوسخة يا كلب، أظنك هتقول لي تاني الشعب، وصفعني وسنى على بطني بالكعب. يا سعد في البيت وانا ليه؟ او ليا في العمال ايه؟ مضغور الدنيا والعمال بتضيع. يا صاحب هذا المبنى الموروث، ظل جدودك في الجدران مغروس. انت السجان وانا المملوك، انت السلطان وانا المهلوك، انت المنصور وانا المسفوك، انا الصعلوك وانت الصعلوك. يقدر يتجاسر على السلطان اللي في ايده بدل البرهان مليون برهان. رفع الهد، ما هو برضه دول يفهموا في الكذب. اول ما تلفت جه غاس الجزمه في قورتي، دي تقعد بركني على الاسفلت، ولقيت نفسي محاصر ثاني تحت رجلين. قلت لنفسي وبعدين؟ بتداري ايه؟ راح تفضل كده لمتى يا غلبان؟ ما لقيتش الراحه في الموت، يمكن تلاقيها ورا الجدار. اطلعت على الباب وعلى الاسفلت وعلى الجدران وعلى الشبابيك، على الزنزانة، على الموقف، على السجن وعلى السجان، ولقيتني طول عمري كنت كده، كلب محاصر متهان منبوذ جربان، وانا ابن الحلم اللي ملكش اوان. معروف عش في قلب البستان، معروف صوتي في زمن الاحزان وفي اي زمان. وتذكرت سنة مقبرة القلعة، وكنت انا اول مسجون، وكان الضابط ده اول سجان. يوم ما صفعني نفس الصفعة، نفس طريقة الركض، واخر الليل جانب دم اصحابي في القتل. استأذنت ارتب اقوالي، اتقفل الباب واتفتح الباب وخلاص. يا عم الضابط انت كذاب، واللي بعد كذاب، مش بالذل حشوفكم غير او استرجى منكم خير. انتوا كلاب الحاكم واحنا الطير، انتوا التوجيه واحنا السير، انتوا لصوص الجود واحنا بنبني بيوت، احنا الصوت ساعة ما تحبوا الدنيا تكون. احنا شعبين شعبين شعبين، شوف الاول فين والثاني فين، وادي الخط ما بين الاثنين بيفوت. انتوا بعتوا الارض بفاسها بناسها، في ميدان الدنيا فكيتوا لباسها، بانت وش وضهر بطن وصدر، ماتت والريحة سبقت طلعت أنفاسها. وإحنا ولاد الكلب الشعب، إحنا بتوع الأجمل وطريقه الصعب، والضرب ببوز الجزمة والسن الكعب والموت في الحرب. لكن إنتوا خلقكم سيد الملك جاهزين للملك، إيدكم نعمت من طول ما بتفتل وبتفتل ليالينا الحلق. إنتوا الترك وإحنا الهلك، سواها بحكمة صاحب الملك. انا المطحون المسجون اللي تاريخي مركون، وانت جلاوون وابن طالون ونابليون. الزنزانه دي مبنيه قبل الكون، قبل الظلم ما يكسب جولات اللون. يا عم الضابط احبسني، راينا خلف خلاف، صففني الحنبل وتعسني، راينا خلف خلاف، احبسني او اطلقني وادهسني، راينا خلف خلاف. وإذا كنت لوحدي دلوقت بكرة مع الوقت هتزور الزنزانة بأجيال، وأكيد فيه جيل أوصافه غير نفس الأوصاف. إن شاء يوعى ونوعي ما يخاف، أنتوا الخونة حتى لو خني ظني. خد مفاتيح سجنك وياك
واترك لي وطني. وطني غير وطنك. ومشي قلت لنفسي ما خدمك إلا من سجنك.